عمرك حسيت إنك وسط ناس كتير بس برضه حاسس إنك لوحدك؟ والوحدة هنا مش معناه إنك تبقى قاعد لوحدك في أوضة ضلمة أو قاعد ساكت. أنت ممكن تبقى قاعد وسط صحابك، وسط ناس بتتكلم معاهم بتضحك، بس برضه قلبك ساكت. وقتها بتكون بتتكلم، بس بتتكلم مع حد مش بيسمعك. وممكن كمان تكون بتحكي لهم، بس انت هنا بتحكي لهم عشان محدش فيهم يسألك مالك أو فيك ايه. بس الهدوء اللي جواك ده مش معناه راحة. الهدوء ده ممكن يكون بداية الانسحاب من كل حاجة. ومفيش أي حد شايف المعارك اللي بتدور جوانا كل يوم. بس ده مش معناه إنك ضعيف أو إنك وقعت خالص. هتلاقي في صوت جواك بيقولك اسمعني أنا هنا. وساعتها لازم تبدأ وتاخد خطوة وتمد إيدك لنفسك حتى لو إيدك بتترعش ساعتها. ولازم تفهمها. ولازم تفهمها لأنك أول واحد لازم يفهم نفسه. محدش هيفهمك. وصدقني، أنت مش لوحدك بس اللي كده. فعلا ممكن تكون حاسس بالوحدة، فعلا ممكن تكون بادئ رحلتك لوحدك، ممكن تكون الرحلة فردية. بس صدقني الأهم من ده كله طول ما أنت بتسأل نفسك وبتحاول تفهمها أنت كده مش ضايع. وده الأهم، إنك رحلتك تكون مش ضايع فيها. ولازم تفضل فاكر إن الألم والأمل الفرق بينهم مجرد حرف. والحرف ده بيفرق في المعنى كتير.